السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. إخوتي وأخواتي في الله، أولاً أهنئكن بفقيهة الإسلام عزيزي مدير المدرسة وسيدتي معلمين ومعلمات وزملائي في الدروس. إنكن تعلمن جيداً أن اليوم يوم استقلال الهند. اليوم أعني 15 من شهر أغسطس حسنت الهند على استقلالها عن الحكم البريطاني في عام 47 و900 وألف من الميلاد. فأخبركم اليوم أن العلماء والمسلمين قاموا بدور ريادي لتحرير البلاد من أيدي الإنجليز. فأول من قام ضد الحكومة الإنجليزية والشاه عبد العزيز الدهلوي، الذي كان خليفة للشيخ شاه ولي الله الدهلوي، فأصدر الفتوى أن الهند الآن قد أصبحت دار حرب، وقد وجب علينا وعلى المسلمين أن يكونوا مستعدين للجهاد ضد الإنجليز الغاصبين. وهذا الإمام السيد أحمد الشهيد الذي قامت بتجربة التحرير والجهاد ضد الإنجليز. فبعد معركة عنيفة دامية استشهد الإمام أحمد وصاحبه إسماعيل عام 31 و800 وألف من الميلاد. وكذلك دارت معركة حاسمة عنيفة بين العلماء وبين الإنجليز في مدينة الشامل استشهد فيها الحافظ محمد ضامن. وكذلك نشأت حركة تحت قيادة الشيخ محمود حسن. إنه أعد خطة بدقة تامة ضد الإنجليز، فحصل على مساعدة عدد كبير من كبار الشخصيات في طول البلاد وأرضها. ولكن من سوء الحظ انكشف السر وعلم الحكام الإنجليز هذا المخطط، فألقى القبض على الشيخ محمود الحسن الدوبندي ورفقائه وسجنوهم في مالطة. وخلاصة القول أن العلماء كانوا في طليعة مناضلين لتحرير البلاد وإجلاء المستعمرين. فالحق لنا أن نقول إن تاريخ حركة التحرير والاستقلال في الهند مقترن بتاريخ العلماء، فلا يمكننا أن نفصل أحدهما عن الآخر. أدعو الله عز وجل أن يتقبل مجهودات هؤلاء الأئمة والأبطال ويسكنهم في فصيح جناته. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.